انتخب واحد يفيدك، انتخب واحد يفيدك، يمسح دموع الثكالة والأرامل، ويسجن أصوات القنابل، ومطلق الحرية ينطي فقط لأصوات البلابل. انت واعي، انتخب انسان واعي. انت واعي وانتخب انسان واعي يريد مصلحة الشعب، مو يخلي تراب بيدك ويده متروسة ذهب، مو يخلي تراب بيدك ويده متروسة ذهب. وكون اذا حسبيك جايع وياك يتقاسم رغيفه، مو قصر عنده وشعبنا قاعد بطين وصريفه. ليش مو انا العراقي الفرات ودجله عندي، وانا ادور ماي صافي مثل اللي يدور قصيدة وبيده ديوان الرصافي. الله الله. ليش مو انا العراقي الفرات ودجله عندي، وانا ادور ماي صافي مثل اللي يدور قصيدة وبيده ديوان الرصافي. واخيرا انا اريد انتخبهم كون لي يوفون، مو اواعد بالوعد واسقيك يا كمون. ومقطوعه ثانية حتى لا اطيل، تقول انت عراقي ولازم تعرف قيمة صوتك، اختار اللي يبني لك بيتك موش اللي يصنع لك تابوتك. اختار اللي يبني لك بيتك موش اللي يصنع لك تابوتك، ومو تختار اللي يحفر قاعك ويجمع اهلك واطفالك واحبابك ويقول لك شمتاني تفضل جاهز موتك. ابجد هوس حطي كلم احرف صنعت لك تاريخ. ابجد هوز حطي كلم احرف صنعت لك تاريخ، وصوتك اعرف وين يروح، لو تنزل للدرك الاسفل لو تصعد بيه للمريخ.